اقوى عظامه، ما حد ما يقدر يخلص هاي السمجه. 2.5 مليون مسابقه اللي يخلص هاي السمجه. كرم، هذا هاي 2.5 مليون، مسابقة على 2.5 مليون دينار عراقي. يخلص هاي السمجه واحده، سمجه مو من خمسه، بس واحده، يربح ويانا 2.5 مليون مقدم مطعم ومكتوبه مجمع. يبقى 6 وشي 2.5 مليون، بس دقيقة قبل ما تعد. 2.5 مليون مسابقة اللي يخلص هاي السمجة عندها لاي يربح 2.5 مليون. متسابق من زاخو للفوق، اقوى عظامه، ما حد ما يقدر لي يخلص هاي السمجة. قوزي سمك هاي سعرها 30,000 بالاضافة الى التوصيل المجاني. اللي يحب يحجز من هذا السمك سعره 30,000 بالاضافة الى التوصيل المجاني، والحجز مفتوح، موجود صالة العوائل وصالة الشباب. اللي يحب يشارك بهاي المسابقة يربح ويانا 2.5 مليون مقدم، مطعم ومسقوف ابو جنه، موجود صاله مال العوائل وصاله مال الشباب، موجود توصيل مجاني. حبيبي وتاج راسي، تحب تشارك، دز لنا الرقم والاسم والعنوان.